صارت الدولمه لو بعدها؟ اي هياتها استوت. باع ريحتها فدوى الايدي. وصلوا صدق؟ روحي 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 قبل يجي وراك، روحي. يا هلا بفلاح، يا هلا. هلا هلا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك بنت العم، لك وحشة والله. شدة وزعلت يا رب، الله يخليكم ويحفظكم ما يفرقكم أبدا. استلم، بدت الادعية مال امجادي. والله تستاهلين. أنت مو رجلي ما تحاكيه. شو عليه يعني؟ هو اخوك. وانتم راح تظلون تتناقرون؟ فلاح استوى جاي من السجن؟ هسه دعوا هالسوالف، اقول لكم براه وين؟ هسه تجي. هلا هلا بابن عم الضلع، والله لك وحشة. طاح حظي هيك وحشة تفشخ، ادري شكليت لو حصل، بس ما شاء الله كبرانه والنمو ظاهر عندكم مو بالطول، عرض. بدت رحمه الله، كنا خلصانين من عندك، لا يغرك طول ايدي طويلة ترى بعدها. لا، الصراحة غير محلو. اي هيك احكي عدل. يعني انتم كل هاي السنين ما كبرتوا؟ لا هسه تعالوا قعدوا خلينا نسولف. يابا وين وين قاعد؟ خلينا نتغدى نرتاح، غداك وين صار؟ لا طبعا جاهز، شي خلصنا من أستاذ وليد إذا يتأخر. وليد ايش دخله بالنص؟ وراها مسويت لكم دولمة لا تخبل، حروح أصب. عظيمة اذا براء. لك. يلا اخوي اصعد لغرفتك، يلا بدل هدومك واسبح، يلا. نفس الغرفة. ارتاح نفسك ارتاح. ممنون. اقول هذا البارحة الاوزبكستان ويا نمت ما لحقت. ما البارحة فاز على هذا الثاني. جيب ال 25، قلت لك رهني جيب. ترى الرهن حرام، عوف الرهن، انت اكبر من هذا الشيء. لك طلع مستقيم دعوف. جيب ال 25. انا بس اريد افتهم يعني الانوثة وين مخليتها بالكنتور؟ بلا الكلوك عين الحمراء.